تومي الخير شاب هاوي من دائرة الجزار مشتولة التومي، نشأ على تصليح السيارات، هذه المهنة التي توارثها أبا عن جد. بدأ بفكرة طبقها على أرض الواقع من سيارة خردة نوع بيجو 404 أو كما تسمى 404 لتتحول إلى سيارة ليموزين 404 بمعايير دولية ذات مواصفات عالمية. والله شو نقول خويا، هذه المهنة وارثينها أب عن جد. مهنة تتطلب شوية دقق معاها، تتطلب كل واحد وكيفاش، كل واحد وش يخدم، كل واحد المهنة نتاعو. ولا لا، احنا في المهنة هذه، مهنتنا هذه سما من اللي عندنا خلقنا لقينا روحنا نخدموا في المهنة هذه من عند الوالدة نخدموا فيها. بفخور العلم الجزائري ونرفع العلم الجزائري بالشيء اللي نقدر عليه، والحمد لله. ونشكر أصيل، قناة أصيل، اتصلوا بينا وجاونا وكثر خيرهم خاوتنا، وربي يوفقهم ثاني، نتمنى لهم التوفيق مثل ما نتمناه لنفسي أنا. الفكرة هذه جاتني منذ زمن هكا وخدمتها في الراس نتاعي وحبيت نخدمها وخدمتها، يعني هكا انا بمهما ال métier هذا سما خلقت فيه، يا بعد وارث واب عن جد، وخلقت في الخدمة هذه. واليوم كي خدمتها يعني ناجحة ما شاء الله، سيارة ما شاء الله، سيارة في الغمة 404 ليموزين، 404 ليموزين، وطورت فيها حوايج وزدت لها حوايج، ومسعد نزيد أكثر ومسعد نخدم أكثر. وشنو هو شوية هكا إمكانيات ناقصة عندنا بزاف هنا، يعني إمكانيات ناقصة عندي بزاف، وعندي عمال، عندي 5 عمال أو 6 عمال يخدموا معايا والحمد لله. وشنو هو الإمكانيات ناقصة، خاصتني ورشة ما عنديش، ما عنديش صح، يعني من ناحية الورشة ما كانش، matériel هكا شوية، ومسعد نعود نخدم الجديد، مسعد ماذا بيا نقدمو نعودو نخدمو جديد، نعود نخدم كذا وندير عمال ونعودو معايا عمال نعودو نخدمو. وش نطلب انا اليوم؟ مانيش نطلب حتى في حاجة، يعني الحمد لله الخطة نتاعي نجحت بفخر ليا وبفخر لكل الجزائريين. ايه 404 normal، 404 normal، يعني صح، فهمتني، تعجبني الهيئة نتاع 404 وزدت فيها حوايج، كاينين حوايج خدمت مع التور، كاين حوايج خدمت ب tourneur، كاين حوايج خدمتهم وحدي، فهمتني. وشنو هو كي نروح ل tourneur ولا نروح كذا ولا نقول له اخدم لي، ولا مانيش نقول له كيف هذا وكذا، انا نوري له كيفاش يخدم يا بعد، على بالي بها كيفاش تخدم، وعلى بالي بها كيفاش تخرج، وعلى بالي بها كذا، وخدمتها والحمد لله، يعني ناجحة 100% في الطريق، نتراجي بها درك، نمشي بها نتراجي بها، وين تنفع لي نروح بها. انا زدت لها السيارة هذه، زدت لها في الطول، زدت لها في الطول، زدت لها في الصالو، خدمت في حوايج هكا، زدت من عندي انايا، قلبتها تستعمل الافراح، المعارض، الزيارات خاصة، الخاصة الحوايج، قلبتها الحوايج بزاف، ما شاء الله، واللي يشوفها ما شاء الله، يعني ناجحة 100%. قوة المحرك نتاعها زدت لها، درت لها 11 ما شاء الله، نتراجي نمشي بها ثاني سرعة متفيقة مليحة، مليحة يعني ما شاء الله، يعني خطة درتها ونجحت لي ما شاء الله، ومازال حوايج في الراس نتاعي، ومازلت قادر نزيد حوايج، ومازلت قادر نرفع راية الجزائر بالشيء اللي نقدر عليه، يعني بالحلال بالراي تاعي، بالشيء اللي نقدر عنه، مسعد نرفع الراي تاع الجزائر وقادر عليها والحمد لله. السلام عليكم، نحن من عشاق ال 404، وهذه هواية اكتسبناها ونخدموهم حاجة نقية، حاجة نظيفة شابة، وندوروا بها ونتمتعوا بها، وقاعدة يعني الأولاد وإرث، يعني من الأنتيكة، حاجة شابة، حاجة fort يعني. هي ال climatiseur تاع 404، فيها نكهة ما شاء الله. هذه هي 404 و بصنع اليد، بصنع اليد. الخير هذا الشاب الذي تحدى كل ظروف العراقيل ومشى بخطى ثابتة كله أمل وتفاؤل. ها هو اليوم يناشد على سلطة في البلاد بتقديم الدعم من أجل المضي قدما بالجزائر الجديدة، فهل سيجد استجابة؟